اف وبار وان. كيف ما كتعرفوا الخوت، هاد اللاعبين التايلانديين في تحدي اقوى لاعبين في server MENA، مليار 999 وحتى وايت 444، اساطير server MENA مع اساطير server تايلاندي الخوت. وكاملين الخوت الصانعين محتوى كيقدموا فيديوهات في يوتيوب على لعبه فري فاير، كاملين اساطير كيقصروا ديال بصح، كلهم عندهم mouvement اللي هربان. ولكن في هاد ال room الخوت غادي نشوفوا كل شيء، واش غادي يقوموا بالتغلب على وايت 444 وحتى مليار، اولا الخوت غادي يقوموا اللاعبين ديالنا ديال server MENA يغلبوهم بواحد النتيجة اللي ما يمكنش اسطوريه. وكيف ما كتعرفوا الخوت، اي لاعب تايلاندي او لا برازيلي او لا حتى هندي فاش كيجي لل server ديالنا ضروري خاصو يكون مزيته، حيت هما الخوت واخدين علينا واحد الفكرة كاملين احنا مزيتين وماكتيفين بزاف ديال الحوايج في الحسابات ديالنا وديما ما كنلعبوش كاع clean. وكيف ما عارفين الخوت على اللاعبين اللي كاينين في server MENA ما كيخافوا من حتى شي واحد، واي واحد كيف ما كان نوعه، سواء يوتيوبر او لا لاعب في شي server اخر، ضروري ما نربحوا ونتغلبوا عليه بواحد النتيجة اللي كبيرة وخياليه ديال بصح. room حماسية ديال بصح بحضور يوتيوبر ايرامو والديفا وبزاف ديال اليوتيوبر الخوت اللي تفرجوا في هذا ال room ورياكطاو عليها. والمفاجاه هي اللي غادي تصدمكم في ال room الخوت. وفي نظركم الخوت شكون اللي غادي يربح؟ واش الديو ديال مليار 993 او لا وايت 444 على اللاعبين التايلانديين الخوت؟ كيف ما كتعرفوا اللاعبين ديالنا اقوياء بواحد الدرجة اللي كبيره، ضروري ما غادي تغلبوا على اي واحد كيف ما كان نوعه. باش ما نطولش عليكم الخوت ندوزوا لل intro ديال. Double kill. باص الصوت متخف. وبداية ال room الخوت باينة فيهم مزيتين ديال بصح، دايرين شي زويته خيالية خنفشاريه ديال بصح. ولكن ما تخافوش الخوت على وايت 444 وحتى مليار غادي يتعداو عليهم ديال بصح، حتى هما الدراري دايرين اللي عليهم وحتى هما ضروري ما غادي يكونوا ماكتيفين شي حاجة اللي يقدروا يغلبوا الخوت باروان وبروكن. ونكملوا الخوت ال reaction ديالنا. شوف شوف اللعيبة يا رامو كيفاش كتلعب. دابا انت سبيكتاتور، انت الطرواد. طوب قرد حدي دابا. اخويا الا كنتي تصيفط عليا راه. راه صيفط اللعيبة الصاد، راه صيفط اللعيبة، كنوريك كيفاش تنصيفط. اساطير. انا الدراري باش نعرفكم، فهمتي، ملي كتوقفوا كيحسب لي connexion مشات. يلا على بركة الله دراري، باروان kill وعندنا بروكن تا هو kill، واش باقي zéro ومليار zéro. كثير. ما خافش عليهم. لا بالك انت اللي كتحكم فيها اخويا، بالك على المجموع. What the fuck، المجموع ديال 720 كيبقاو. First blood. اشنو زعما؟ داير ما مور شي ديك الراس، شي ديك. GG. الدراري غيكون تحدي ماشي اليوم حتى الغدا. ماشي مبقاش جديد هذا دجاجة صوت. First blood. مليار جات فيها تشوف من واحد اللعيبة، فهمتيني، من واحد الشبية صغيرة. GG. الله ينعل الامل. ها مليار هو. واحد باغي يشري، ماشي شي واحد وحامض عليا راه مو بغيت 1 v 1 مع واحد، قال لي 1 v 1 مع مليار. يلا خويا مليار، لقيت هادي، بغينا شي one tap. كنت عايش الدراري راه مليار ال plan اللي عنده، مليار ال plan اللي عنده فاش كيدخل ديسكورد تلاقي، فاش كيدخل ديسكورد. First blood. مليار اخرج من ديسكورد الا كان كاع. وحتى لنا الخوت بانت لي النتيجة غادا مزيان لصالح مليار ووايت الخوت. كيف ما كتشوفوا واحد ال mouvement اللي خيالي، وضروري الخوت خاصهم يخدموا التاكتيك، حيت اي غلط غادي يديروه ويقدروا يخسروا. وانتم عارفين الدراري اي واحد كيكون مزيت une fois كتبان له كطيح بواحد الطريقة اللي ما كتدخلش للعقل. وعيا الدراري باروان ما يتخباو، في الاخر وايت 444 قتلوا بواحد الطريقة اللي ما يمكنش. نكملوا الخوت ال reaction ديالنا. طيب ايوا الله ينعم. مليار. لقيت First blood. شي ديالو بانك. واعطينا التمكريب ال revive. هما كيفقصوا مع التمكريب. ايوا كلشي كلشي عندي مليار الدراري. ها. عاوتاني لا لا. revive. شوف باش يقول لك راه شي مليار الدراري، ربما شي، فهمتي، نشوفوا. القدرة القدرة. كيفاش بان الثلج بحال. رجلو off، كان off. شنو كان كيلقاو revive؟ ايوا خو. طبيطو. دايما مريكوردي في الحرب، فهمتي، 3 عشية 40 درجة. والشوط ديالي الدراري ها هو، والله شو صار. هذا الصورة صاحبي. وي بيبي جانج هذا اللي كان وصلني هو دوز طاجع بحال الروج على السلاح وتشيش وكذا وكذا خارج. جيجي. سلام. صافي. فلاش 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 فلاش. First blood. فلاش نشدو عليه نشدو عليه. مات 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 كريم. ضيب الزون ضيب. Double kill. وين؟ وايت ولا كيطير. وكيف ما قلت لكم الدراري في البداية ديال la vidéo، وايت من سابع المستحيلات يخسر في شي room او لا يخسر في شي معركة الخوت. كان هذا اول فيديو الخوت، كانت هذه هي ال réaction ديالنا. شكرا لكم بزاف الدراري على ال support ديالكم الخيالي، وما تنساوش الدراري قولوا لي في التعاليق شنو بغيتو ندير لكم في الفيديو الجاي. كان معكم.